يعطيكم العافية. وصفتنا لليوم برياني هندي. رح اليوم نعمل برياني بطريقة كتير بسيطة وسهلة. تابعوني من قناة رولا كيتشن. رح نضيف هلا ربع كوب زيت ذرة ونقلي فيه البصل. عنا هون 4 حبات بصل مفرومة شرحات. البصل راح نخليه بالزيت الغزير حتى يتكرمل ويصير لونه بني. هلا بعد ما تكرمل البصل رح نشيله من الزيت ورح نقلي البطاطا المكعبات بمقلاة على جنب. والدجاج هون عنا نضيف نظفناه وصفيناه كويس. رح نضيف له معلقة ملح ومعلقة كركم ومعلقة فلفل أسود ورح ندعكهن كويس. بعد ما تبلنا الدجاج رح نقليه بالزيت تبع البصل. رح نحمر الدجاج من الجهتين. بعدين رح نضيف له المطيبات بهارات الحب، ورق الغار واللومي والقرنفل والكمون الحب. الكمون الحب شيء أساسي بالبرياني. رح نضيف هلا كوب لبن و4 سنون توم. رح نضيف هلا زنجبيل برش تقريبا 3 معالق. بالنسبة للسوائل ما رح نضيف سوائل أبدا للدجاج لأنه رح يستوي من المي اللي رح تنزل منه ومن اللبن والبصل اللي رح نضيفه هلا إله. في كزبرة خضراء رح نفرمها ناعم ونعنع أخضر وفلفل حار. بالنسبة للحار اللي ما بيحب الفلفل الحار ممكن يستغني عنه. رح نضيف معجون البرياني وبهارات البرياني البودرة. المعجون البرياني رح نضيف معلقة ومعلقتين بهارات البرياني. بعد استواء الدجاج بنضيف البطاطا المكعبات اللي قليناها على جنب، والدجاج تركناه تقريبا نص ساعة على نار هادية. بالنسبة للرز نقعنا هون عنا 4 كاسات رز بمي دافية لمدة نصف ساعة. غسلنا الرز وصفيناه. رح نضيف له معلقة ملح كبيرة وورق غار وكبشة قرنفل وهيل. ورح نضيف له هلا مي مغلية. رح نضيف للرز معلقتين زيت ذرة. هون احنا سلقنا الرز 3/4 الاستواء. راح نصفيه الرز من المي ونضيفه للدجاج طبقات، بين كل طبقة والتانية كزبرة ونعناع وبصل اللي كرملناه.
هلا بعد ما خلصنا طبقات الرز راح نضيف الزعفران على وجه الرز ونغطي عليها حتى يكمل استواء. راح أجهز صوص راح يكون جنب البرياني، هو عبارة عن طحينية ولبن وشطة وليمون. بالنسبة للمقادير البرياني والصوص راح تكون موجودة مكتوبة بالصندوق الوصف تحت الفيديو إن شاء الله.